كل الفيديوهات والصور اللي هتشوفها في الفيديو ده أنا صورتها على الآيفون 13 برو ماكس، وفي كل فيديو أنا هكتب لك على الشاشة نوع الكاميرا وإعدادات التصوير. يا ريت تتفرج على الفيديو ده بأعلى جودة ممكنة أو على شاشة كبيرة. وعلشان أوفر وقتك أنا سايب لك في شريط التصفح بتاع الفيديو وكمان في وصف الفيديو علامات علشان توصل بشكل مباشر لنوع الكاميرا اللي أنت عايز تتفرج عليه. وكمان في آخر الفيديو أنا هقولك رأيي بكل صراحة إذا كان الآيفون 13 برو ماكس يستاهل الشراء ولا لا. ملحوظة أخيرة إن الفيديو ده اتعمل له مونتاج بالكامل على برنامج اي موفي على الآيفون بدون أي تعديل على جودة الصور أو الفيديوهات. وحدة الكاميرات فيها 3 كاميرات، الوايد والالترا وايد والتيليفوتو لينس. الكاميرا الرئيسية 12 ميجا بكسل، لكن من امتى كانت ابل بتعترف بعدد البكسلز؟ حاليا بنشوف موبايلات كاميرا بتاعتها 108 ميجا بكسلز، لكن بصراحة لا تقارن بالجودة بتاعت الصور والفيديوهات اللي بينتجها الايفون. اي نعم مفيش تصوير بجودة 8K زي الموبايلات السامسونج، بس على كل الاحوال اذا انت ما عندكش شاشة تدعم جودة ال 8K يبقى انت مش هتستفيد اي حاجة من جودة 8K. الفيديوهات اللي انت بتشوفها دلوقتي حاليا بجودة 4K 60 فريم في الثانية. بالنهار الالوان بتنطق زي ما عينيك بالظبط شايفاها في الحقيقة. وفي يوم انا رحت المسجد واستنيت لبعد العشاء وكانت الدنيا ضلمة كحل في المسجد لدرجة ان انا مش شايف اي حاجة بعيني. قررت ان انا اخد صورة بالموبايل بدون فلاش، وكانت المفاجأة الكاميرا صورت صورة تفاصيلها انا مش شايفها حرفيا بعينيا. اللي خلاني اروح على البيت واعمل تجربة ان انا اصور صورة في الضلمة بدون الوضع الليلي، ودي الصورة اللي ظهرت ما انت شايف فيها اي حاجة خالص. مجرد ما ضغطت على زرار الوضع الليلي بدأت التفاصيل تظهر. كل ما تزود عدد الثواني اللي انت هتلقط فيها الصورة كل ما السطوع يزيد. على سبيل المثال انا زودت هنا عدد الثواني من 3 الى 10 ثواني. مجرد ما تصور بيظهر عد تنازلي لمدة 10 ثواني وبتظهر علامة زائد في نص الشاشة علشان تحاول تثبت الكاميرا. ولو الصورة مش عاجباك خليني أفكرك بالصورة الأصلية اللي من كتر الضلمة العين البشرية ما كانتش شايفة أي حاجة. علشان أوري لك العدسة الألترا وايد لازم أوري لك الصورة بتاعت العدسة العادية الأول والصورة بتاعت الزوم، وبعد كده تفهم الفرق ما بينهم وبين العدسة الألترا وايد. بتجيب مجال واسع جدا لدرجة إن صبعك في الغالب هيظهر في الصورة. لو أنت هتصور فيديوهات بالألترا وايد لينس بتدي لك المنظر اللي هو الفيش آي الجميل زي الكاميرات الجو برو، فبيدي منظر سينمائي جميل بدون ما يحذف أي تفاصيل من الصورة. طبعا لو أنت عايز تصور حاجة في مكان ضيق وعايز تجيب كل التفاصيل الموجودة في لقطة واحدة زي كابينة العربية، وكمان تقدر تعمل لقطة البوينت اوف فيو وكأن عينيك بالظبط هي اللي شايفة اللقطة، وده فايدته ان انت تقدر تظهر اكبر قدر من التفاصيل في لقطة واحدة. الاماكن المفتوحة بتدي لك المنظر الاحترافي علشان بتقدر تجيب تفاصيل اكتر. سبيل المثال شوف القريبين دولت ما حولهمش تفاصيل كتير بالعدسة العادية، لكن في الالترا وايد انجل بتشوف كل التفاصيل زي البيوت والسماء والمية. بالنسبة للتصوير السينمائي البطيء او السلو موشن انا عايزك الاول تتأمل في جناحات طيور النورس وتقول سبحان الله. سلو موشن بجودة 1080 بكسل يعني فول اتش دي 240 فريم في الثانية، رغم من ان الاضاءة كانت خافتة الا ان التفاصيل فضلت واضحة. وبالمناسبة انا عامل فيلم سينمائي قصير بالسلو موشن هسيبه في وصف الفيديو اول ما يخلص. البورتريه مود بيفضل دايما من اجمل الحاجات اللي بتعملها كاميرات الايفون 13 برو ماكس، ده بفضل كاميرا اللايدار اللي وظيفتها انها تحدد الابعاد، فبتقدر تعمل عزل حقيقي للخلفيه حتى لو الدنيا ضلمه، اللي بيدي بوكيه مود احترافي بالظبط زي الكاميرات الدي اس ال ار، على عكس بعض الموبايلات السامسونج اللي العزل فيها بيبقى فيك. نسيت اقول لك ان الكاميرا السيلفي هي كمان فيها بورتريه مود. نيجي بقى لأهم نقطة في كاميرا الآيفون 13 برو ماكس وال 13 برو، ألا وهي السينماتيك فيديو أو الفيديو السينمائي. ده معناته باختصار إن أنت طول ما أنت باصص للكاميرا في فوكس موجود على وشك وفي عزل وتشويش للباك جراوند. جميل في الموضوع إن أنت تقدر تغير الفوكس ده في الإيديت على الآيفون حتى بعد التصوير، وده وظيفته في علم السينماتوجرافي إن المخرج يوجه انتباهك وتركيزك إلى حاجة معينة أو شخص معين. علشان كده أول ما تبص بعيد عن الكاميرا المفروض الفوكس بيتنقل أوتوماتيك للباك جراوند. مش بس كده، شايف f2.8 اللي موجودة فوق دي وظيفتها إنك تتحكم في كمية التشويش الموجود في الباك جراوند بحيث إن هو يظهر بشكل واقعي وما يبقاش فيك. في عنصر كمان مهم جدا في السينماتيك فيديو اسمه AF Lock، والاف لوك باختصار معناتها انك تحدد للكاميرا نقطة معينة في الصورة تفضل مركزة عليها مهما الواحد اتحرك بالكاميرا
الكاميرا هتفضل عاملة فوكس على النقطة دي. المحصلة النهائية إنه بيطلع لك المنظر السينمائي الجميل اللي بيبقى عامل زي الكاميرات الاحترافية. وهنا لازم نحيي أبل على الذكاء الصناعي بتاع الآيفون، علشان أي حاجة ليها عينين الكاميرا بتعتبرها وش، وبيبدأ الأوتو فوكس لوك إنه يتبع الوش ده مهما الجسم تحرك، وفي نفس الوقت بيعمل ايزوليشن للباك جراوند. عشان كده لو غيرت الجسم ده الفوكس بيختفي والباك جراوند بيظهر. التنوع الجميل ما بين الكاميرا العادية والكاميرا الالترا وايد انجل لينس بتاع الايفون بيديلك اوبشنات غير محدودة انك تعمل فلوجز على الايفون. وانا تعمدت ان انا اعمل اديتنج للفيديوهات ديت على الايفون ذات نفسه علشان اعمل اختبار شديد للبروسيسور الجديد A15 بايونيك. خليني اقول لك ان اللابتوب بتاعي اصلا ما بيقدرش يشغل الفيديوهات 4K 60، فما بالك لو انا حاولت اعمل اديت عليه بيكح حرفيا تراب. ودي عينة للتصوير السريع بالايفون. كاميرات الايفون فاجأتني اكتر ما انا توقعت. على سبيل المثال الصورة دي انا مصورها 12 الظهر ولاحظت في الاخر ان القمر ظاهر فيها. دي صورة لقوس قزح انا اللي مصورها بعد المطر. الالوان شكلها تحفة. تعرف الصورة الميكروسكوبية دي اتعملت ازاي؟ دي من خلال الماكرو لينس، وديت عبارة عن عدسة بتعمل زوم لدرجات قوية جدا، لدرجة انها تجيب تفاصيل مستحيل ان انت تشوفها حتى بالعين المجردة. الغريب ان الصور بتحتفظ بجودة عالية جدا، مستحيل تلاقي بيكسلز، وكأنه ميكروسكوب صغير محطوط في جيبك. مثال تاني للماكرو لينس انك تصور حاجة بتفاصيل دقيقة زي الفراشة ديت على سبيل المثال، او الوردة بتاعت تبع الشمس، وانك تشوف البتلات الصغيرة اللي موجودة عمرك ما كنت هتشوفها بالعين المجردة. وعلشان تعرف حجم الوردة بص على الصورة دي. ونسيت اقولك استعد انك هتشوف صور عيون كتير على السوشيال ميديا في الفترة اللي جاية. ودي عينة من الكاميرا السيلفي، صوت وصورة رايقة زي ما انت شايف. الالوان زاهيه جدا، الصوت نقي، التصوير العادي، السينماتيك مود يبقى طبعا الخلفيه كلها معزوله. لو عايز تعرف الايفون ده يستاهل انك تشتريه ولا لا خليك لاخر الفيديو هدي لك الخلاصه. ودي عينه لصور السيلفي، الاضاءه ساطعه والالوان تحس انها طبيعيه. ودي عينة تانية للسينماتيك مود بالسيلفي كاميرا، زي ما انت شايف كده وش عليه الفوكس والخلفية كلها معمول لها ايزوليشن. انا اقدر اتحكم في الفوكس بتاعت الكاميرا. على سبيل المثال لو انا ضغطت هنا على الخلفية بيعمل الفوكس على الخلفية بتاعت الصورة، لكن انا ممكن ارجع تاني الفوكس على وشي في اي وقت. ان انا لو غيرت وشي عن الكاميرا بتغير الفوكس اوتوماتيك على الحاجة في الخلفية. على سبيل المثال لو انا بصيت كده الخلفية هي اللي كانت في الفوكس. ده بيتعمل بسوفت وير، ممكن يبقى فيه اخطاء، وعلشان كده الميزه الجميله جدا ان انت في خلال الايديت في الايفون تغير الفوكس حسب ما انت عايز بعد التصوير. ودي عينه للزوم 3 مرات بالعدسه بتاعه الايفون، لكن بلاحظ للاسف انه لما بتجيب اخر الزوم التفاصيل بتنغبش شويه. ده بالنسبه للفيديوهات، والموضوع كذلك برضو بالنسبه للصور. ابل لازم تشتغل على نفسها شوية في موضوع الزوم، زي الهواوي وزي الموبايلات السامسونج بيبقى عندهم زوم لحد 100 اكس، بيقدروا بالرغم من ده انهم يحتفظوا بالتفاصيل بتاع الصور. بالنسبة للصور الفوتوغرافية دي الصورة العادية بدون اي زوم، عندك اوبشن ان انت تعمل زوم لحد 15 ضعف، ولكنه ديجيتال زوم فللأسف التفاصيل منغبشة. بالنسبة لاستقرار الكاميرا في مانع الاهتزاز داخلي جوه الايفون اسمه سنسور شيفت ستابيلايزيشن، وده معناته ان السنسور اللي بيبقى ورا الكاميرا هو بيتحرك في كل الاتجاهات علشان يعادل الحركة بتاعت ايديك اثناء المشي او اثناء الجري. من ضمن خواص الذكاء الصناعي انك لما تفتح الكاميرا وتضغط على زرار التعرف على النصوص بيقدر ان هو يتعرف على النصوص اللي موجودة في الصورة. مش بس كده، انت تقدر تحدد النصوص ديت وتاخدها نسخ كوبي، ممكن تحدد جزء من النصوص او ممكن حتى انك تحدد كل النصوص، وبعد كده تقدر تروح تفتح نوت جديدة وتنسخ كل النصوص اللي انت نسختها. وممكن جوه النوت تضغط على زرار التعرف على النصوص بيفتح نافذة كاميرا جوه النوت تقدر من خلالها تنسخ النصوص. خاصية التعرف على النص إذا لقت على سبيل المثال رقم تليفون في الصورة ممكن انت تضغط على رقم التليفون وتتصل بشكل مباشر. ال HDR بيميز كاميرا الايفون من زمان. لاحظ اللون الاسمر الغامق اللي موجود في السماء، او انك تاخد صورة بورتريه وتشتغل على اللون الاسمر اللي موجود فبيوضح قوة ال HDR الهاي دايناميك رينج. دي صورة بانورامية لحظة الغروب. لاحظ الفرق الواضح ما بين الشمس وما بين لون السماء. الفيديوهات اللي ممكن تستعرض عضلات
كاميرا الايفون هي صور الغروب، وانا هوريك مجموعة منها دلوقتي. لكن قبل ما اوري لك الصور عايزك تبص على النقطة الخضراء اللي ظهرت على الشاشة وعمالة تتحرك مع أشعة الشمس. ده عيب مشهور جدا في كاميرات الايفون، وابل حتى الآن بقالها سنين مش عارفة تعالج العيب ده للأسف. دي صورة رائعة لمنظر الغروب. عايزك تلاحظ تدرج لون السماء من اللون الغامق للون الأورنج للون الذهبي. دي آخر صورة معانا للغروب النهاردة. شوف الخطوط البيضاء اللي في السماء، وعايزك تبص على البطة الصغيرة بالكونتراست بتاعها. جاوبك على السؤال المهم جدا، هل اشتري الايفون 13 او 13 برو ماكس ولا ما اشتريهوش؟ الاجابة البسيطة والمختصرة هي لا، وانا هقول لك دلوقتي ليه. انا ممكن اجاوبك اجابه زي كل الناس ما بيجاوبوها على اليوتيوب، وبيقول لك اذا انت جاي من ايفون 12 او 12 برو ماكس تعملش ابجريد للايفون 13، لان الفروق بسيطه جدا ما بين الموبايلات دي. هو ده السؤال المهم، هل انت محتاج تعمل فعلا ابجريد ولا ممكن تتغاضى عن الفروق دي؟ وهل انت عندك اولويات ماديه تانية ولا لا؟ طبعا ده موبايل غالي وفي جشع للتجار في مصر بشكل غريب جدا. على سبيل المثال اندرويد من 2015 ما بقاش يتسطب اي تطبيقات، الكاميرا بايظه، في مشكله. دي فرصه ان انت تعمل ابجريد، واذا كان طبعا معاك الفلوس لهذا الايفون، وتخش على الايفون 13 بشكل مباشر، ايفون 10 او ايفون 8 بلس او 7 بلس وشغال، يبقى انت مش محتاج ان انت تعمل ابجريد. موبايلات اندرويد فيها ال 120 هرتز بقى لها 3 سنين وثمنها 600 يورو، يعني في رينج مثلا احسبها انت بقى بالمصري. المعجب بالسينماتيك مود وانت كونتنت كرييتور، يعني بتعمل فيديوهات على اليوتيوب، عندك بروفيشنال بزنس هتحتاج فيه الكاميرا، انا ممكن اتناقش معاك في الموضوع ده، ولكن ستيل برضو كاميرا DSLR احترافيه هتكون احسن من الايفون 13 برو ماكس. شكرا لك على المشاهده، اعمل شير الفيديو ده مع كل اصحابك، اشترك في القناه، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.